저절도 몰라 불붙은 내 심장에서 보라는 널 그래 그래서 뭐라 밤하늘의 별을 모두 모아 너를 더 눈부시게 할래 هنا دول 안녕하세요 هارا تشالنمدا اليوم موضوع الحلقة عن كيفية تعلم اللغة الكورية. اليوم بعطيكم نصايح تقدر تساعدكم وأتمنى أنها تفيدكم. فيديو اليوم فيديو تعاوني مع مناتي. مناتي يوتيوبر عندها راديو كل جمعة تنزل فيديو. أعطوها الكثير من الحب ما نسرن جسيو وبترككم مع فيديو قصير تعرف لكم نفسها فيه. السلام عليكم، معكم منى من راديو مناتي. عملت مقابلة جميلة جدا مع الملكة جوهرة واتكلمنا فيها عن تنظيم الوقت أثناء دراسة اللغة الكورية، واتكلمنا فيها أكتر عن الدوافع اللي بتخلينا نتعلم اللغة الكورية، وكمان ازاي نقدر اللي احنا ننظم وقتنا لتعليم اللغة الكورية وفي نفس الوقت للدراسة الطبيعية اللي احنا فيها. واتكلمنا كتير جدا عن اللغة الكورية وثقافة اللغة الكورية وثقافة الكوريين. فأتمنى الحلقة بتاعتي تعجبكم، وجوهرة بتسيب لكم رابط قناتي تحت في صندوق الوصف عشان تدخلوا تشوفوا الحلقة وتستمتعوا بيها، ويا رب تستفيدوا منها. بتسوي مقابلة مع هارا. فلا تنسوا تروحون تشوفون الفيديو، بحطه في نهاية هذا الفيديو وتحت في صندوق الوصف بتحصلون رابط الفيديو. اوكي، اول شيء لازم تعرفونه ان انا حاليا متمكنة من اللغة الكورية، مش متقنة 100%، ولكن الحمد لله وصلت لمستوى حلو اني اقدر احاور الناس. وفي كثير ناس تسألني في انستغرام وسناب شات كيف تعلمتي كوري، وين تعلمتي كوري، فهذا الفيديو مخصص لكم، اتمنى انكم تستفيدون منه. اوكي، قبل ما ابدأ بالنصايح، في اكيد بعضكم يتساءل أنا ليش مهتمة باللغة الكورية. صراحة شديدة أنا أوكي صح مهتمة بالثقافة الكورية، بس هدفي الرئيسي كان الكيبوب. الكيبوب هو اللي خلاني أتعلم اللغة الكورية. أنا أول ما بدأت في الكيبوب كنت وايد مدمنة وأشوف برامج فرقتي اللي هم بيون A4. قبل كنت وايد مدمنة بيون A4، الحين خلتهم مع بكس. سوري، المهم فكنت أتنرفز، ما كنت أحب أنتظر الترجمة لما تنزل، خصوصا في البرامج الجديدة. فأنا كذا أريد أتعلم كوري. حاجز اللغة بيننا وبين الكوريين حاجز كبير، وأنا ما بهذا الحاجز. يعني أبغى لو رحت كوريا أقدر أتواصل مع الناس براحتي، والحمد لله وصلت لهالهدف. أنا أدرس في المركز الثقافي الكوري في أبو ظبي، والحمد لله كملت المرحلة الأخيرة من مدرسة سجن أو سجن هاكتانغ. نبدأ بالنصايح. اوكي، اول نصيحة انكم تسجلون بمعهد تعليم لغات. هذا الشيء مش ضروري بس انا وايد ساعدني. انصحكم تدخلون الحين الانترنت وتدورون معاهد قريبة منكم تدرس اللغة الكورية. اذا ما في مش مشكلة، هذا مش شيء رئيسي، بس لان انا انسانة وايد كسولة، يعني عندي ارادة اتعلم اللغة الكورية بس لما انشغل خلاص انسى كل شيء. فكان حلي الوحيد اني ادخل واسجل نفسي بمعهد وادفع فلوس، عشان كل ما اقول انا تعبانه ما اقدر اروح، ما انتي دفعتي فلوس. او مثلا المسات الكوريات وايد شديدات في اخذ الحضور، فكل ما اغيب يسالوني ليش غبتي وغبتي، فاحس بتأنيب الضمير واضطر اني احضر الكلاس. النصيحه الثانيه، اذا ما قدرتوا تدخلون معهد، نفس ما قلت لكم عادي، في كثير من مشاهير السوشيال ميديا اللي اتقنوا اللغة الكورية. اولهم فاطمة سونبنيم، انا بسميها سونبنيم ومعناها اللي اكثر مني خبرة. يعني ما دخلت معاهد، كله كان بنفسها. بعرفكم على كتبي المفضلة اللي مدرسة الكورية نصحتني فيهم. من وين تجيبون هالكتب؟ اكتبوا اسمه في جوجل وبتحصلون. انا اشتريتهم شخصيا من موقع اسمه جي ماركت، هذا هو. بحط رابطه تحت في صندوق الوصف. كل شيء تكلمت عنه اليوم بتحصلونه تحت، فلا تخافوا. هاجي اوكي، صبروا بيا الكتب. اوكي، الكتاب الاول اللي بتكلم عنه اللي هو اللي اعطونا اياه المركز الثقافي الكوري من معهد سجون هاكتانغ. براويكم اكثر من كتاب وانتوا اختاروا اللي بيعجبكم حسب المواصفات. بعطيكم بس يعني مواصفات بسيطة. بس طبعا لان هذا المستوى الثامن فشوية شكله معقد، لا تخافون منه. اوكي، فاول شيء يعطوكم قائمة مفردات، اوكي، وبعدين يعطوكم حوار عن هذا الموضوع،
مفردات زيادة. بعدين يعطوكم نحو إنه كيف تقدرين تركبين هالمفردات في جملة، وهني أمثلة تتدربين. بشكل عام كتاب سجن حلو مخفف، صح إنه فيه كلمات كثيرة، بس هذا الكتاب وايد ملخص، ما يتعمق في النحو، ما يتعمق في المعاني، ما يتعمق في الموضوع. يعني يعطيك الكلمات النحو الموضوع تركبيهم، دربتي شوية مع السلامة بس. فأنا أنصح المبتدئين عشان بسرعة يخلصون ويتعلمون أكثر في مدة قليلة. اوكي، الكتاب هذا كوريان جرامر نيوز، في 3 مستويات، المبتدئين، المتوسط، واعتقد في المستوى الاصعب. من اقوى وافضل الكتب اللي استخدمتها في حياتي، اكثر كتاب تعلمت منه، اكثر كتاب استفدت منه. المدرسة الكورية كانت تعلمني هالكتاب يمكن 2 3 ولما رحت كوريا بس من هذا الكتاب، بس من هالشهرين 3 قدرت اتكلم، قدرت اتحاور مع الناس. يعني كانت لسه مبتدئة في اللغة الكورية، بس الحمد لله يعني قدرت أكون محاورات بسيطة. هالكتاب وايد روعة، بس ما أنصح فيه للمبتدئين، لأنه ما يعلمكم من البداية الحروف والكلمات والكتابة. لا، هذا الكتاب يركز على النحو. يعني صراحة كتاب روعة روعة روعة. أنا أحس خلوه كتاب جانبي، لا تخلون الكتاب الرئيسي اللي تعتمدون عليه، خصوصا إذا كنتم مبتدئين. هذا الكتاب روعة، اسمه تشيمي إن هانجوغو. استويت أجمع. المهم هذا الكتاب اللي أقدر أقول إنه شبع رغباتي في تعلم اللغة الكورية. أوكي، بس اللي بالهم مش طويل، اللي مستعجلين، ابدوا في أول كتاب راويتكم إياه اللي هو مال سجون هكتان. اللي خلاص بدأوا حابين يتعلمون أكثر، حابين يتعلمون تفاصيل، عندهم وقت، هذا الكتاب مناسب. ليش؟ لأن هالكتاب يعطيكم كل شيء بالتفصيل، يعني نفس بالضبط ما سجن هكتان، بس هذا يعطيكم كلمات خفيفة، عدد المفردات أقل، لكن يدربت عليها كثير. يعطيك حوارات وحوارات وحوارات بطرق مختلفة، ويعطيك شروط، ويعطيك نصايح، وبعدين في كل جزء يعطيك نحو، في كل جزء يعطيك كلمات، في كل جزء يعطيك كيفية نطق. يعني في وايد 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 اشياء. هذا جد شبع رغباتي. اوكي، الطريقة الثالثة هي الكيبوب جايز. في كثيرين اوريدي يستخدمون هالطريقة، بس اللي ما يستخدمها بقولكم عليها وايد حلوة وايد سهلة. طبعا بعد ما تتعلمون كيفية القراءة والكتابة، افتحوا الأغنية وافتحوا الكلمات وقعدوا اسمعوا وشوفوا الكلمات، شوفوا كيفية النطق. بس شو كيفية النطق ما تكون كثير سليمة في الأغاني، لأن يحاولون يضبطونها مع اللحن فشوية تتشوه. لكن مع الوقت كل ما تقرين كلمات الأغاني كل ما سرعتك في القراءة تتحسن. حصلت 1 بالعربي. بس بعدين أنا أنصح أن تشوفون الأغاني اللي فيها كيفية النطق باللغة الإنجليزية، لأن شوية أقرب. اللغة العربية مرة بعيدة عن الكورية، بس حلوة للترجمة. نانون تيجريك ماجري مجوري دمري قطري. الطريقة الرابعة. اوكي، الطريقة الرابعة اللي هي عن طريق متابعة المسلسلات الكورية. ناس ما قلت مش مدبلجة، شفتوها بالترجمة اللي تريحكم وانتوا تسمعون الكلام. ركزوا كيفية نطقها، خصوصا الكلمات اللي انتوا اوريدي تعرفونها. كلنا اوريدي نعرف الحين شو يعني سرانهي، كم سامدة، انيغازو، اتليست 3 كلمات كلنا نعرفها. فانتوا تشوفون الدرامات الكورية شوفوا كيف ينطقون. اوكي، وفي بعض الحروف الكورية تكون شوية صعبة، بس انتي مع الوقت كثر ما تسمعينها اذنك بتتعود، لسانك بتعود، وتقدرين تنطقينها ان شاء الله. انا كل شوي اتكلم بصيغة بنات، يعني سوري اذا في اولاد ياسين يشوفون انا وايد سوري. وايد سوري، انا متعودة اتكلم هالطريقة، بس لا تحسون انكم منبوذين، خليكم معي. الطريقة الخامسة، احس شوية برقص يا كمان. اوكي تحمست وايد. الطريقة الخامسة اللي هي عن طريق استخدام المواقع الالكترونية، خلنا من المعاهد، خلنا من الكتب. اذا ما نسبوكم هذه الاثنين تقدرون تستخدمون المواقع. اكثر موقع استفدت منه هو الوحيد صراحة اللي استخدمته، وايد حلو، وايد انصحكم فيه. اوريدي احس في وايد منكم يعرفونه الحين. Talk to me in Korean.
في هذا الموقع بتحصلون وايد اوبشنز يجاوبون على الأسئلة المتكررة، بتحصلون أجوبتها، يساعدونكم. عندكم أي سؤال روحوا اسألوهم. أوكي، وهذا بيدخلنا في النقطة السادسة أو النصيحة السادسة اللي هو اليوتيوب. عندهم بعد قناة في اليوتيوب، أنا أحب أشوف فيديوهاتهم من فترة لفترة. أكثر شيء أو أكثر فيديو استفدت منه صراحة كيفية نطق الحروف. أنا صار لي 4 سنوات أتعلم اللغة الكورية وما قدرت أتقن الحروف إلا هالسنة، على السنة الرابعة. أوكي، لأني بديت أشوف فيديوهاتهم أكثر. بالنسبة لنطق الحروف نفس ما أنا رديت في مقابلتي مع مناتي، يعني غير الجهد غير الإرادة صراحة يحتاج وقت، لأن في بعض الحروف نحن أول مرة نسمعها بحياتنا، فأول مرة نتعامل مع هالحروف، فطبيعي لساننا ما يقدر ينطقها، طبيعي حتى بالسمع ما نقدر نفرق بين بعض الحروف نفس ما الكوريين يسمون. فمع الوقت ومع التدريب وكل ما تشوفون فيديوهات أكثر، كل ما تركزون في الدراما وانتم تسمعون، بتقدرون إن شاء الله تفرقون بين الحروف. أوكي، النقطة السابعة اللي هي أسهل نقطة واللي كلكم تقدرون تسوونها في أي وقت، اللي هو تنزلون تطبيقات على التلفون. التطبيقات المفضلة 3، في غيرهم الكثير بس هذول اللي أنا استخدمتهم وأقدر أتكلم عنهم وأعطيكم تجربتي الشخصية. أول شيء طبعا توك تو مي ان كوريا، موجودين في كل مكان صدقوني، وهاي نيتف وهلا توك. هاي نيتف وهلا توك نفس الفكرة هذول التطبيقين، ان تدخلين تسجلين بالتطبيق، تحطين شو اللغة الأم مالتك، يعني مثلا في حالتنا العربية، اوكي، وتحطون اللغة اللي انتم حابين تتعلمونها واللي هي الكورية، فيستوي تبادل لغات، يوصلكم مع ناس ويعني تسولفون معاهم، تتكلمون معاهم، تتعلمون منهم، لأن اللغة الكورية عندهم وايد مصطلحات شبابية وكل يوم تطلع كلمة جديدة، وفيها أشياء يعني ما تتعلمونها في الكتب. بس تحذير أنا من خبرتي ومن كثر استخدامي لهالتطبيقين، ممكن تطيحون على ناس اوكي يعني بيجون يكلمونكم او انتوا تكلمونهم ويطلعون ناس اوكي يعني حابين يتعلمون وحابين ان يعلمونكم، بس في ناس تعرفون كلمة بلانتي؟ في ناس شي انتوا اول ما تشكون في اخلاق هذا الشخص خلاص سووا له بلوك. بس يعني انا اقول لكم هالنصيحة من الحين عشان مش ان تقولون اوه تطبيق خايس، اوه التطبيق ما استفدت منه، اوه التطبيق خربني، اوه التطبيق فظيع كيف هرا عطتني اياه شي، لان في ناس زينة. النقطة السابعة والأخيرة اوكي، هي نقطة غريبة وجديدة، شفت صديقاتي مسوين هالشي وانا انصدمت، اللي هو ان تحاولون اعدادات التلفون، السيتنجز مال التلفون الى اللغة الكورية. انا جربتها اوكي، في البداية صراحة كان شوي صعب ان تتعاملون مع الموضوع، لان فجأة كل شيء بالكوري وانا ما اعرف كوري يا جماعة، ففي البداية كان شوية صعب ان اتعامل مع الكلمات اللي ما اعرفها، خصوصا لما في اشياء مهمة لازم اتعامل معاها، لكن تعلمت كثير وفي وقت بسيط جدا، لان كل يوم اواجه هالكلمة. وبس كذا، هذه كانت نصايحي لتعلم اللغة الكورية، اتمنى انكم تستفيدون منها. الحمد لله اذا بتسألوني على حالي الحين انا وايد راضية، انا حققت اهدافي، كان هدفي اني اقدر اتواصل مع الأوبا، خلاص اقدر اتواصل مع الأوبا. قريب في فانساين جيهون، المغني جيهون، لما دخلت عليه كلمته بكوري رد علي كوري، خاص فهمني. ابغاكم تحسون بطعم الفرحة، فشدوا حيلكم واستمروا. اتمنى نصايحي اليوم تكون افادتكم. اذا عندكم اي سؤال بليز اسألوني تحت اوكي، ولا تنسون تضيفوني على اكاونتي في انستغرام سناب شات، تعالوا كلموني هناك. واجهتوا صعوبة احتجتوا نصيحة في شيء كان مش واضح، بليز تعالوا كلموني. شكرا انكم شفتوا الفيديو، بليز دعموني، سووا لي سبسكرايب لا تنسون، سووا لايك كومنت، ضيفوني، واهم شيء تنشرون قناتي اوكي. شكرا. 안녕. 지금까지 하정입니다. 이제 내가 느껴 내 손으로 널 깊은 곳까지 퍼져 들어가게 채워갈게 감각을 느껴